بسم الله الرحمن الرحيم. النهارده يا جماعه ان شاء الله الحلقه الثالثه من سلسله التدريب في الصيدليه. دلوقتي احنا بنتدرب يا جماعه عشان نكون صيادله متميزين وشاطرين. بمعنى ان لو حد دخل لحضرتك الصيدليه وطلب منك علاج او تي سي، المفروض حضرتك تعمل ايه؟ ده اللي ان شاء الله باذن الله هنتكلم عنه في الفيديو ده. ايه الخطوات اللي انا هتعامل بيها مع البيشنت، وهنبدا نتكلم عن اول كيز النهارده ان شاء الله في الفيديو ده، وهي الكاف تريتمنت او علاجات الكحه ان شاء الله باذن الله. طبعا هقول بس يعني ايه او تي سي في الاول عشان زمايلنا اللي ما يعرفوش. الاو تي سي هي اوفر كاونتر دراجز، او الادويه اللي حضرتك بتصرفها من على الكاونتر بدون اي روشته، يعني مش محتاج روشته من الدكتور عشان خاطر تطلع الادويه دي. طبعا في ادويه كتيره جدا او امراض كتيره جدا للصيدلي الحق ان هو يصرف الادويه دي بدون روشته. محدش يقدر يقول لك انت لازم يجي لك روشته عشان تطلع العلاج ده، الكلام ده مش مظبوط خالص مهما كان مين اللي قال الكلام ده. لا، احنا لينا عدد كبير جدا من الديزيز نقدر ان احنا نعالجهم. انا هبقى اكتبهم لكم ان شاء الله باذن الله في كومنت على الفيديو ده. فالاو تي سي ده حاجه مشهوره جدا، وطبعا هي مصدر كويس جدا للانكم في الصيدليه. ان حضرتك بتفتح الصيدليه او بتشتغل في صيدليه، فناس كتيره جدا بتجيلك عشان محتاجه حاجات او تي سي. لازم حضرتك تبقى ملم بكل حاجات الاو تي سي. بس انا دلوقتي عايز ان انا ابقى واقف مكاني متسلح بسلاح العلم، ان انا يبقى عندي فعلا علم اقول اعالج صح، مش ان انا اقرا كلمتين في بوست على الفيسبوك، او ان انا اشوف حد سي من الناس قال كلمتين اخدهم منه بدون ما افكر فيهم او ابحث عن اصل المعلومه. لازم يبقى عندي مرجع ارجع فيه للمعلومه بتاعتي عشان اتاكد منها. طبعا ده انا قلته في الكتب اللي موجوده عندنا واللي احنا من اول فيديو قلنا عليها. طيب دلوقتي انا هتكلم عن اول حاله النهارده من حالات الاو تي سي، وهي الكاف تريتمنت، علاجات الكحه او علاج الكحه عامه. انا دلوقتي هضرب مثال، هقول حد بيدخل لحضرتك الصيدليه بيقول لك يا دكتور انا عندي كحه. طبعا المشهور اللي كلنا بنعمله، او اللي لو انا واقف في الصيدليه بشوف الناس بتعمله، بتروح تبص تساله هي كحه ناشفه ولا فيها بلغم، دراي ولا ويت. بيقول لك دراي، بتروح تجيب له حاجه للدراي كاف، برودكتيف تجيب له حاجه للبرودكتيف كاف، وخلاص على كده 3 مرات وخلاص. طبعا الشغل ده لا يفرقكش، ما يفرقش حاجه عن الاسيستنت. حضرتك كده بالظبط زي الاسيستنت، العلم اللي درسته 5 سنين ما فادكش بحاجه. فاحنا عايزين بدايه من الفيديو ده ان شاء الله باذن الله ان احنا نعمل بيز لنفسنا، ان انا اشتغل صح، وان انا دكتور فعلا في مكاني. يعني ايه دكتور في مكاني؟ يعني اقدر اعرف منه الكحه دي سببها ايه ونوعها ايه، وهل في حاجات معينه لازم اخد بالي منها ولا لا. اللي انا بحكيه ده كله اسمه هيستوري، اسمه هيستوري. انا عايز اخد من البيشنت ده هيستوري يا جماعه. يبقى اول حاجه احنا هنعملها في شغلنا في الاو تي سي ان انا اخد هيستوري من البيشنت. ايه هو الهيستوري ده؟ الهيستوري ده ان حضرتك لما بتروح في العياده عند الدكتور او الفيزيشن، بتبص تلاقيه هو بيقول له انا عندي كذا، فبيبدا يسال اسئله ويكتب عنده في النوتس بتاعته، او حتى احيانا بيكتب على البريسكريبشن، بيكتب حاجات بتفكره بالحاله دي فيها ايه بعد كده لما يجيله، في نفس الوقت عشان يعرف يبني دايجنوز الصح وهو قاعد. فحضرتك مطلوب منك الكشكول اللي انا قلت عليه في الفيديو اللي فات هيبقى معاك، والبيشنت جاي بيسالك على حاجه للكف، فهتبدا تكتب عندك في الكشكول الاسئله اللي احنا هنقول عليها دي عشان تعمل منها هيستوري. دي حاجه ما تقللش منك، بالعكس دي حاجه تدل على ان انت انسان كويس وشغال صح، انك انت هتعمل حاجه صح وتعرف ايه بالظبط اللي عنده. انما مش اخد منه كلمتين يسالني انا عايز كذا او اروح اجيب له كذا على طول، لا، لازم يبقى معايا الكشكول او النوت بتاعتي. ايه بقى هو الهيستوري بقى يا جماعه؟ الهيستوري ده ان انا هسال اسئله والبيشنت هيرد عليا باجابات، اجابات البيشنت دي هي الهيستوري. ده ازاي انا بعمل هيستوري؟ بسال اسئله واكتبها وهو يرد عليا بكتب الاجابات بتاعته، ده الهيستوري. طب ليه انا محتاج اخد هيستوري؟ انا باخد هيستوري عشان خاطر كل حاله تختلف عن الحاله الثانيه، يعني مش كل واحد داخل لك عنده كاف او عنده كحه هو نفس الحاله، لا، الحالات بتختلف عن بعضها. فانا هاخد الهيستوري ده عشان احدد السيتابل تريتمنت او العلاج المعين. انا من الاخر محتاج الهيستوري ده عشان خاطر ابني ديسيشن. الديسيشن اللي انا هبنيه ده ممكن يبقى حاجه من اتنين، يا اما ان انا هدي علاج مناسب سيتابل تريتمنت للبيشنت ده، يا اما ان انا هعمل ريفير للدكتور المتخصص. ديسيشن حاجه من اتنين، يا اما ان انا هدي تريتمنت معين، يا اما ان انا هعمل ريفير. خلاص يا جماعه؟ طيب اسئله الهيستوري دي بتتشابه في معظم حالات الاو تي سي. يعني الاسئله بتتشابه، هتلاقي معظم الحالات اللي احنا هنتكلم عليها الاسئله في اسئله منها بتتكرر، زي الايدج بتاع البيشنت، الديوريشن بيعاني من وقت قد ايه، نوع الديزيز اللي عنده، كلها اسئله معظمها بتتشابه. لازم حضرتك تكتب، والمريض لما يرد عليك تبقى مسجل النوتس دي. فانا هتكلم دلوقتي مثلا عن الكحه. البيشنت اللي جاي لك ده هياخد علاج للكحه، او لو حد جاي يسال على علاج للكحه لحد معين، فلازم اعرف السن. انا مش محتاج اعرف كام سنه بالظبط، انا عايز اعرف الكاتيجوري بتاعه، هو من الالدري الكبار خالص ولا التشيلدرن الصغيرين خالص، علشان خاطر احدد له الدوسج فورم المناسبه.
يعني مش كل المفهوم اللي عندنا ان اي حاجه للكف هي دواء شرب سيرب، لا. السيرب ده في الغالب يا جماعه بيبقى حاجه يعني مساعده، لكن في كبسولات كويسه وفعاله بديها للناس الكبيره. الاطفال بديهم الادويه الشراب للاطفال الصغيرين، وباخد بالي ان في بعض المواد احنا هنقول عليها ان شاء الله باذن الله ما تنفعش الاطفال اقل من سنتين، فانا عشان كده لازم ابقى عارف الكاتيجوري اللي انا بتعامل معاه كبار قوي ولا اطفال. الديوريشن يعني ايه؟ يعني البيشنت اللي جاي لك ده بيعاني من الكحه ده من قد ايه؟ بقاله يوم، 2 اسبوع، 2. هيفرق معايا في ايه الديوريشن؟ الديوريشن دي ممكن تكون انديكيشن لان في سيريس بروبلم او مشكله اكبر من كونها كحه. فالكتب بتقول ان الكف في الغالب بتبقى سيلف ليميتنج ديزيز. هي اصلا عباره عن ايه الكف ده؟ عباره عن يا جماعه ريفلكس طبيعي داخل جسمنا. الايروي في حاجه اسمها سيليا او اهداب متوزعه على طول الايروي، لو دخل في الايروي ده دست او مايكرو اورجانيزم او اي فورين بودي بتبدا السيليا ده تنقبض عشان خاطر تطرد الحاجه اللي دخل دي عن طريق الكف اللي بتحصل دي. فهي حاجه سيلف ليميتنج وما بتاخدش وقت وما بتحتاجش علاجات في الغالب. لكن لما تقعد اكتر من اسبوعين يبقى معنى كده ان في مشكله خطيره تستدعي ان انا هعمل ريفير. بيشنت جايني وبيقول لي انا عندي الكف دي بقالي اكتر من اسبوعين وما ارتحتش، خد علاج او ما خدش؟ لا، في الحاله دي لازم تروح لحد صدريه متخصص يكشف ويشوف ايه السبب. اقل من اسبوعين لك الحق انك انت تتدخل وتدي العلاج المناسب اللي احنا هنقوله في الجزء بتاع العلاجات ان شاء الله بتاعه الكف. تمام؟ ده بالنسبه للديوريشن يا جماعه. طيب وفي الكف نوع الكحه ايه؟ هل هي دراي؟ هل هي برودكتيف؟ طيب لو هي دراي وقال لك ان الكحه دي ناشفه، لازم تبقى عارف ان المين كوز بتاع الدراي كف هو الفيرال انفكشن. يعني دي عدوى فيروسيه. يعني ايه عدوى فيروسيه؟ يعني فيروس في الجو دخل عند الايروي وعمل الدراي كف دي. العلاج بتاعه هو سيلف ليميتنج، بياخد ايام وبيروح. انا ممكن ادي علاجات سبورتيف بس. ايه هي العلاجات السبورتيف دي؟ هقولها في الاخر. يبقى الدراي كف سببها فيرال انفكشن، تبقى حاجه سيلف ليميتنج ما هياش خطير خالص. المشكله بقى في النوع الثاني اللي هو البرودكتيف يا جماعه. البرودكتيف ده زي ما قلت هنا السبب فيرال انفكشن، لا البرودكتيف دي سببها حاجه من اثنين، يا اما الرجي يعني واحد عنده ازمه ربو او حساسيه، يا اما طبعا انفكشن حد عنده عدوى في الجهاز التنفسي. سواء هي الرجي او انفكشن، كل حاجه من الحاجتين دولت ليها علاجات معينه احنا هنتكلم عليها في فيديوهات تانية مش دلوقتي. بس لازم ابقى عارف البرودكتيف دي هل الشخص ده عنده هيستوري من الالرجي، عنده حساسيه فعلا ولا هو ما يعرفش، عنده حد في العيله عنده الالرجي دي ولا لا. ولو هي انفكشن هعرف ازاي الانفكشن دي؟ هعرفها من السبيوتم، هتكلم عليه في السؤال الرابع. الباترن اوف السبيوتم. لو هي برودكتيف هيطلع سبيوتم اللي هو الميوكس. طيب الباترن بتاعته دي يعني شكله ولونه. السبيوتم اللي طالع ده اللون بتاعه يهمني جدا. لو هو ويتش او كولرلس ملوش لون او لونه ابيض واضح، ده معناه ان مفيش انفكشن الحمد لله، وان هي بس عباره عن يعني اكزايتيشن في الاير وي لسبب معين، فحضرتك تقدر تديله اي ديمالسنت او اي حاجه من الادويه السبورتيف اللي هنقول عليها بعدين. ده لو هو ملوش كلر. اول حاجه ان السبيوتم ملوش كلر. الحاجه الثانيه ان السبيوتم بتاعي يبقى كلر، له لون. ممكن اللون بتاعه ده يبقى جرينش او يلو، يعني لونه اصفر او مخضر او قالب بخضار كده. ده معناه ان في انفكشن، معناه ان في بكتيريال انفكشن. في الحاله دي هياخد سيتابل انتي بيوتيك. في حلقه كامله ان شاء الله او حلقتين هنعملهم عن الانتي بيوتيك، وكل حاله ليها انتي بيوتيك مناسب هنقوله. فانا لما الاقي كلر سبيوتم اعرف ان ده فيه انفكشن، بكتيريال انفكشن محتاجه انتي بيوتيك. تمام. الحاجه الثالثه في الباترن بتاع السبيوتم، انا قلت ان هو يبقى كلرليس وقلت ان هو يبقى جرينش. الحاجه الثالثه ان ممكن الاقي فيه بلادي سبيوتم. البلاد سبيوتم ده يا جماعه ممكن يبقى حاجه سهله وعاديه، وممكن تبقى مشكله سيريس وحاجه خطيره جدا. ازاي؟ قال لك ان لو البلاد ده يعني هي المفروض احنا ما هنميزش بالطريقه دي لان هي برضه طريقه مش اكيوريت، بس عامه البلاد سبيوتم ده حاله تستدعي الريفير. يعني لو هو عنده حاجه اسمها هيموتايزس اللي هي ان هو يكافنج بلاد يرجع بلاد، الحاله دي السبيوتم فيه بلاد دي حاله تستدعي الريفير، لان دي هتبقى مشكله خطيره اكبر من كونها ان هي كف، فانا ما اتدخلش فيها. طب احنا عايزين نعرف لو البلاد ده فعلا ممكن يبقى مشكله وممكن يبقى لا. لو في بيشنت عنده كونتينيوس كف وعلى طول بيكح والكحه بتاعته شديده، فقال لك ان الفايلنت كف دي ممكن تعمل انجري في الميكوزا بتاع الايروي، تعمل جرح بسيط كده في الايروي اثناء ما الشخص ده بيكح، فحصل جرح او انجري بسيط جدا، فبتلاقي ان السبيوتم نازل فيه بعض البلاد.
بتلاقي لون البلاد ده اللي هو ملوش اي انديكيشن او ان هو نتيجه الانجري فقط مش حاجه، يبقى لونه ديب ريد. ديب ريد، دم غامق طبيعي ان هو دي اوكسجينيتد، جاي من تيشو ما فيهوش اكسجين، دي اوكسجينيتد فلونه غامق. لون الدم اللي بيبقى في الاورده او في الفينز، التيشو حصل فيه جرح نتيجه الكحه العنيفه دي، فالدم اللي طالع ديب ريد لونه غامق، احمر غامق. المشكله بقى الاخطر ان هو بيبقى لون البلاد اللي موجود في السبوتم برايت ريد، يعني لونه فاتح او لونه بينك، لونه فاتح او لونه بينك، يعني لون خفيف. ده دم اوكسجينيتد بقى، ده جاي من اللنج، جاي من اللنج نتيجه لان فيه مشكله ممكن تبقى هارت فيلير. في الحاله دي لو لون البلاد اللي موجود في السبيوتم برايت ريد او بينك، يبقى ده حاجه تستدعي التدخل او الريفير، لان ممكن يكون فيه هارت فيلير، لان الهارت فيلير بيخلي البلاد دي اكيوميليتد في اللنج، والبيشنت بعد كده يبدا يعمل كافنج للبلاد ده، بيبقى لونه برايت. انما لو لونه ديب ريد ده معناه ان في انجري عادي من شده الكحه اللي هو بيكحها. ده بالنسبه يا جماعه للباترن بتاع السبيوتم، قلت لونه وقلت لو في بلاد ولا لا. حاجه ثانيه تاكد لي ان في كاردياك ديزيز غير ان لون البلاد يبقى برايت، ان انا الاقي فروسي بلاد. يعني ايه فروسي بلاد؟ يعني الدم بتاعي او البلاد بتاعي بيبقى لونه بيبقى فيه زي رغاوي كده مرغي. الفروسي بلاد، فروسي بلاد وبرايت ريد او بينك كلر، ده معناه ان في كاردياك ديزيز او في هارت فيلير، لازم ان انا اعمل ريفير في الحاله دي او ما تدخلش في حاله زي دي. السؤال الخامس بقى الاكزيستنج كونديشن. يعني البيشنت اللي جالك بيكح ده ممكن يبقى عنده حاجات معينه هي اللي مسببه له كح، عنده ديزيز معين. في مثلا حاجه زي الجيرد، او اللي هو الارتجاع المريء. في شخص بيبقى عنده الحموضه زايده او هارت بير، او الجيرد اللي هو ارتجاع الحمض. الاستومك هي بتطلع الاتش سي ال، الاتش سي ال ممكن بياخد اب نورمال باس واي ويطلع لفوق بدل ما يبقى ثابت في مكانه، ويطلع لفوق ويعمل بيرنينج في الثروت، ولما بيوصل للحلق طبعا السيليا بتتحرك وتعمل كف. فممكن يبقى واحد عنده الجرد ده، الجرد، ويحصل له الكف بسبب ان عنده اسيد كتير. في الحاله دي هياخد علاجات للجرد ده. ده سبب من ضمن الاسباب في الاكزيستنج كونديشن اللي ممكن تعمل الكف. ممكن يبقى الشخص ده سموكر، شخص بيدخن، فطبيعي ان السموكنج ده حاجه ايريتنت لللنج، فبتخلي السيليا تتحرك وتنقبض وتعمل كافنج. في الحاله دي انا هقول له ان هو يوقف السموكنج خالص، وادي له حاجه من الحاجات اللي انا اقدر اديها له لعلاجات الكف اللي انا هقول عليها في اخر الفيديو. ده بالنسبه للاكزيستنج كونديشن يا جماعه. في حاله زي السموكنج تستدعي ان انا اقول له لازم يوقف السموكنج، وفي نفس الوقت ادي له حاجه تهدي معاه موضوع الكف ده. او لو هو عنده الجيرد هياخد علاج للهايبر اسيديتي دي او انتاسيد. اخر حاجه من ضمن الهيستوري اللي انا المفروض اخده كله من البيشنت اللي عنده كف، الكرنت دراجز. اساله انت ايه الادويه اللي انت بتاخدها؟ هل في ادويه مثلا عندك كرونيك ديزيز معين ماشي على ادويه معينه؟ ليه بقى؟ لان في 2 كلاسز من الدراجز بيسببوا كف. فممكن يبقى اصلا البيشنت راح عند دكاتره كتير وكشف وعمل ومش مرتاح، برضه بياخد علاجاته ومش مرتاح، لكن السبب حاجه بسيطه جدا وتافهه جدا، ان في دراج معين هو ماشي عليه كرونيك يوز وهو اللي عامل له الكف دي. طبعا كلنا عارفين ان السبب اللي ممكن يعمل حاجه زي كده من ضمن الدراجز الايس انهبيتور يا جماعه. الايس انهبيتورز، عشان زمايلنا اللي لسه مش عارفين يعني ايه ايس انهبيتور، دي كلاس من الادويه بتعالج الهايبرتنشن. الناس اللي عندها ضغط عالي بتاخد ادويه اسمها ايس انهبيتور. طب الايس انهبيتور دي مشكلتها ايه؟ انها بتعمل دراي كف عشان بتزود ماده في الجسم اسمها البراديكاينين. ماده اسمها براديكاينين، ده كيميكال ميديتور بيعمل زي نوع من انواع الحساسيه او الدراي كف. فالبيشنت اللي بياخد ايس انهبيتور ده لو قال لك انا باخد ايس انهبيتور، الايس انهبيتور دي اكزامبل عليها ايه؟ كابتوبريل، الليزينوبريل، الراميبريل، اي حاجه اخرها بريل، دي كلها ايس انهبيتورز، كلها ايس انهبيتورز. لازم البيشنت يديسكونتينيو او يوقف الدراج ده، وهينقل على عيله ثانيه اسمها الاي ار بي اس، هقولها ان شاء الله باذن الله بعد شويه، اللي هي نفس الكلاس بس ما بتعملش دراي كف. يبقى اول حاجه من الدراجز اللي المفروض البيشنت لو بياخدها وعنده كف يوقفها لان هي سبب الكف، الايس انهبيتورز. العيله الثانيه مشهوره جدا وكلنا عارفينها، اللي هي النون ستيرويدال انتي انفلاماتوري دراجز، اللي هي المسكنات بمعنى اصح خلاف الباراسيتامول، اي مسكن غير الباراسيتامول. المسكنات دي النون ستيرويدال دي بتعمل ايه؟ بتزود ماده في الجسم اسمها ليكوتراينز. الليكوتراينز دي يا جماعه كيميكال ميديتور برضو، المفروض ان هو بيجي عند البرونكاي ويعمل لها برونكو كونستريكشن ويزود الدراي كف، يعمل كف، يخلي البيشنت ده يحصل له سيفير كف او دراي كف. يبقى لازم البيشنت لو هو متعود ان هو ياخد
مسكنات باستمرار ياخد مسكنات مفيش مشكله، بس ياخد باراسيتامول. اللي لازم اقول له ان هو ياخد باراسيتامول. ده بالنسبه يا جماعه للهيستوري اللي انا المفروض اخده من البيشنت اللي عنده كف، وبعد كده هقول لك هنعالجه ازاي.